شفت حاجة عند سبيك اب من كذا شهر، بصراحة كانت أول مرة أشوفها في مصر وانبهرت وكلمتهم. قالوا لي إن عمرو حلمي ماركتينج دايركتور ريد بول كلمهم، قال لهم إنه عايزهم يبقوا موجودين في حفلة أو إيفنت كبير هم عاملينه عشان يحموا الناس هناك. بس انا كنت بني ادم عندي باشن للايفنتس ان جنرال طول حياتي، وجالنا فتره كده معينه ما بقيناش نعمل ايفنتس از ماتش بالحجم والسكوب ده. وكنت بشوف الترند اللي بيحصل والشباب الصغيرين اللي بيطلعوا ما عندهمش وعي كفايه، او عندهم انرجي وبيطلعوها بطريقه يمكن ساعات مش صح في الحفلات. فكرت في حاجه، واحد توعي الناس ان ده حاجه غلط، في نفس الوقت تحاول تخلي المشكله دي اصلا ما تحصلش rather than ان هي تحصل وبعد كده نبتدي نتفاعل. طلبت منهم إن هم يجوا يعملوا إيه؟ طلبت منهم ان احنا نعمل كوميونيكيشن للموضوع ده من بدري، فان الناس تحس ان هي مطمنه، وان الناس اللي بتفكر ان هي تيجي تعمل حاجه غلط تخاف وتقلق من ان هي تعمل حاجه زي كده. ثانيا كان دايما بيبقى في مشكله ما بين البريدج، لو حصل حاجه ايه الرياكشن اللي ممكن يحصل. فدايما بيبقى السكيورتي ده بيتفاعل بطريقه ممكن تبقى مش صح، او هو مش متمرن على ان هو زي يتعامل في موقف زي ده. فهم كانوا their main role is one to avoid لو حاجه زي كده حصلت، two to support and help الحد اللي حصل له او الفيكتيم اللي حصل له الموضوع ده بالشكل الصح across all levels whether بقى from support mental او emotional للphysical to how to deal مع الحكومة what are the actions that can be taken so on and so forth.